السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في هذه القناة ونتوكلوا على الله تعالى ونستفتحوها. ونسأل الله تعالى يبارك لنا فيها وينفع بها ويأجرنا عليها. إذا هذه القناة سميتها قناة أو أستاذ المعلوميات بحكم المادة وبحكم التخصص ديالي. والهدف من إنشاء هذه القناة هدفان. الهدف الأول هو التتمة والتكملة ديال داكشي اللي ما كان استطعش أنني نقوله في القسم احتراما للحيز الزمني المخصص للدروس. بطبيعة الحال كنحاول ما أمكن نختصر داخل الفصل باش توصل المعلومة بشكل سلس وما ندخلوش في التفاصيل مملة ونضيعوا على حساب، ما ندخلوش في السنة على حساب الفرض. لذلك جات الفكرة ديال إنشاء هذه القناة، وإن شاء الله غادي نبقى نخصص من بعد كل حصة أو كل يعني يوم دراسي نخصص واحد 5 دقائق في فيديو نراجعوا داكشي اللي درنا في الفصل ونضيف بعض المعلومات اللي ما تمكنش نقولها في القسم إن شاء الله الرحمن الرحيم. ثم الهدف الثاني هو الانفتاح على هذا المجال ديال المعلوميات وديال لأن مجال كبير ماشي بطبيعة الحال غير المقرر الوحيد اللي عندنا، وهذاك راه غير انيسياسيون يعني غير يعني فوزيت اون ترون كومان وماشي حتى بالنسبة لمادة المعلومات ماشي حتى شعبة. بطبيعة الحال كانت المنادات باش تكون شعبة، لكن ما كاين اعتبارات ديال الدولة أو ديال الوزارة ليس الباب أو المجال لذكرها. حنا باختصار إن شاء الله نبقى ندير بعض المقاطع في 5 6 دقائق، ولا طولت شي نهار 10 دقائق على حسب ما متى توصل المعلومة. يكون فيها مراجعة واختصار باش اللي مثلا في حالة ما كانش منتبه أو سها أو ما تفهمش بحكم أن المادة كنقريها باللغة الفرنسية في القسم، وكنلقاو هذا المشكل، هذا الإكراه هذا أن ماشي الجامعي كيستطيع أنه يأخذ المعلومات، يعني أغلب ما كاينش اللي كياخذ يعني أكبر قدر ممكن إلا القليل بحكم يعني اللغة الفرنسية وما إلى ذلك. ألوغ هنا إن شاء الله في الفيديو نحاول نهضر بالعربية وبطبيعة الحال نشرح بطريقة واضحة وسلسة، وخا نخرج ما عنديش إشكال لأن في الفصل الملزمين نشرحوا باللغة الفرنسية. هنا عندنا نستغلوا هذه الأداة ديال الانترنت ونفتحوا عليها، وكيف ما قلت الهدف الآخر ديال هذه القناة هو الانفتاح على مجال المعلومات بصفة عامة ومناقشة المستجدات واقتراح العروض في حالة ما بغيتوا ديروا عروض إلى آخره. نبدأ على بركة الله في المقطع الأول. كيف ما سبق لي وشرت البروغرام ديال مادة المعلوميات في الجدع المشترك في 4 ديال لي موديول، كادخل موديول 4 المجزوءات. الدورة الأولى فيها مجزوءتين والدورة الثانية فيها مجزوءتين. دابا حنا 1 مارس 2018 عاد استطعنا أننا ندخلوا للأسف في الموديول الثالث، واللي هو غادي يكون مخصص كيف ما كتشاهدوا في الشاشة لي ريزو انفورماتيك. الوغ ندير بلان ديكرون موديول 3 ريزو انفورماتيك. الوغ نهضر باختصار لان ديجا درت مقدمه في القسم وناقشنا ودرنا الحصه. هنا باختصار بحال كنديروا مراجعه ريكابيتولاسيون. ريزو انفورماتيك كيسكو سيك بعدا ريزو هو شبكه، بالعربيه شبكه. الوغ شبكه بطبيعه الحال شنو هي شبكه؟ هو ربط شبكه بصفه عامه هو ربط مجموعه العناصر من اجل اهداف محدده. بالنسبه لنا حنا بويسك نو سوم او نيفو ولا احنا على مستوى ديال المعلوميات او ماده المعلوميات، اللي كيهمنا اللي عندنا به الغرض هما الشبكات المعلوماتيه. طبعا الحال كاين انواع اخرى من الشبكات، شبكات الاتصالات. ملي كتقول ما عنديش الريزو يعني كيفاش ما عنديش؟ يعني ما رانيش كونيكتي او ريزو، راني معزول على الريزو، ما دخلش في الشبكه باش يمكن لي نتواصل مع عناصر اخرى كتنتمي لنا في الشبكه. اذا شبكه الاتصالات او شبكه الهاتفيه او الشبكه الطرقيه هي ربط يعني المدن والدواوير وداك الشيء بالشبكه الطرقيه باش ما تبقاش معزول، يعني كتدخل حتى هي في الريزو. لو ريزو روتيير كاين شبكه السكك الحديديه، كاين شبكه المواصلات يعني الشبكه بصفه عامه شنو هي مجموعه العناصر مرتبطين من اجل اهداف، وغالب هذه الاهداف كيكون هو التبادل والتواصل الى اخره والمشاركه وما الى ذلك. Alors revenons à notre domaine. La première chose à signaler c'est la définition du réseau informatique. بالنسبة un réseau informatique بهذا الشكل c'est quoi? C'est un ensemble des ordinateurs. Vous pouvez voir عندنا بزاف ديال les ordinateurs. طبعا الحال الشبكة المعلوماتية لو ريزو انفورماتيك يبدا من 2 ديال العناصر على الاقل، لان عنصر واحد ما كيشكلش الشبكة. مثلا ربطنا روتور مع بيسي راه سي ان ريزو، ربطنا بيسي مع بيسي سي ان ريزو. الوغ يعني خاص يكون فيهم ان كارت ريزو مع ان كارت ريزو باردون اون كارت ريزو مع اون كارت ريزو، راه كتعطينا لو ريزو انفورماتيك. فوالا. اذا شبكه هنا عندنا مجموعه العناصر
PC 1, 2, 3, 4, 5. On a une ressource là. Alors, comme vous voyez, comme la définition formulée, qu'est-ce qu'un réseau informatique? Je vois plusieurs ordinateurs. Des ordinateurs qui sont reliés ou interconnectés ou connectés entre eux. Bien sûr, on pourra ajouter par des câbles. Comme on ne pourra pas le faire. Un réseau informatique est un ensemble d'ordinateurs reliés afin شنو هما الهدفين الاساسيين ديال لو ريزو كامل التصنيع كامل ديال الشبكه هو كيسكو سيك ليشونج ديالاش ليشونج في الانفورماتيك شنو كان ايشونج وشنو كاع هادشي كامل داير على ما نسميه بالمعلومه لانفورماسيون. الوغ لانفورماسيون عندها 4 ديال لي فورم كيف ما قلنا سواء تكون تكست ايماج صون او فيديو. الوغ كلشي اللي كنشوف في الشاشه ديال هذه كنذكرها دائما هذه اللازمه داكشي كامل اللي كنشوفوه في الشاشه سواء اي سيستم انفورماتيك كما بغا يكون نظام معلوماتي داكشي اللي كنشوف في الشاشه ونتعاملوا معاه في السوفت يعني في المجال ديال المعلومه اللي عندنا في تو سكي كونسيرن السوفت. هذاك شنو هو اما يكون صوره او نص او فيديو او صوت الى اخره او يكون شي ميديا يعني يكون فيشيه ملتي ميديا فيه مخلط فيه هاد العناصر. فوالا اذا شنو الهدف؟ ايشونجي لي زانفورماسيون. ملي كنكون انا عندي بطبيعه الحال نرجع بكم بعدا المثال الحي الكبير اللي معروف ديال هذه الشبكه المعلوماتيه. كاين جوج الامثله معروفين هي لا سال انفورماتيك اللي عندنا مثلا في القسم وكذلك السيبر المثال اللي كيعرفوا الجميع هو سيبر شنو هو؟ كراج فيه دي زورديناتور مرتبطين وعندنا واحد الجهاز كنشاركوه الجميع هو لو موديم. دونك شنو هو الهدف من لو ريزو؟ Un réseau info, donc je relis la définition, est un ensemble d'ordinateurs reliés pour, bien, afin d'échanger les informations et partager les ressources. Les informations, les textes, les images, les vidéos et les sons, et partager les ressources, l'imprimante, le modem. Alors au niveau du cyber, on a un modem partagé. Alors le partage du modem via le réseau permettra à tous les utilisateurs de ce local, de ce lieu, le cyber, de se connecter à l'internet. يعني كندخل السيبر كندخل من اجل هدف واحد هو نتكونيكتا للانترنت. بطبيعه الحال كنتكونيكتا بالموديم اللي كاين حدا داك السيد اللي كيقابل السيبر كيسيرو وحتى لامبريمونت اللي بغيت نامبريمي من واحد البوست في شي قنت كجو بارطاج. الوغ هنا داك لامبريمونت ولا لو موديم اللي بارطاجي في لو ريزو اللي كاين في داك المكان. وكذلك في القاعدة المعلوميات أو في شركة أو في الدار أو إلى آخره. والشبكات راه كاينة سلكية ولا سلكية. دابا حنا نتكلموا على السلكية اللي هما باغ دي كابل فيلير لي ريزو فيلير ولا سلكية راه معروفة الويفي إلى آخره. من بعد حتى يجي الفرصة ونتكلموا عليها. ألوغ أنا طولت باش نزيد نختصر لا ديفينيسيون نيميرو 2 اللي هضرنا عليها هي لا نوسيون دو بروتوكول. باش يوقع هاد ليشونج هاد لو بارطاج خاص هاد الريزو ولا هاد لي زورديناتور يخضعوا لواحد مجموعه ديال القواعد هي اللي كنسميوها لو بروتوكول. بطبيعه الحال انا ملي سولتكم في القسم على بروتوكول واحد قال لي السياسه واحد قال لي التلفازه واحد قال لي الاخبار الى اخره. فعلا كنسمع هذا المصطلح وهو في المعنى العام ديالها هي يعني مجموعه ديال القواعد اللي خاص يحترموها بعض الاطراف باش يديروا شي اتفاقيه او باش يديروا شي زياره او الى اخره. بالنسبه لو ريزو انفورماتيك راه لا ميم لو ميم برينسيپ. يعني بروتوكول شنو هو؟ باش هاد لي زورديناتور دو زورديناتور او بلوس يستطيعوا انهم ايشونجيو لي زانفو تبادلوا المعلومات او لو بارطاج ديال لي ريسورس خصهم يتعرفوا بيناتهم خصهم يدخلوا في واحد في ان سيغتان نومبر دو ريغل اللي يحترموها. دونك يحترموا مجموعه القواعد pour pouvoir atteindre ces objectifs là. Bien, alors, qu'est-ce qu'un protocole? C'est un ensemble de règles qui doivent être respectées afin d'assurer l'échange des informations et le partage des ressources via un réseau informatique. وهكذا كنجي لنهاية راني طولت دابا 10 دقائق. المهم حاولت بإمكاني نختصر وإن شاء الله مرة نلوح مقطع اللي يكون مفيد وفيه يعني فيه مراجعة ريكابيتولاسيون لداكشي اللي كان في الفصل. هادشي اللي درنا في الحصة الأولى ونخليكم على خير والسلام عليكم ورحمة الله.